الله يصلح. Hola hola طنجة ولا matrícula من Plaza Catalunya برشلونة. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. جبتوني هنايا في ساحة الامم حدا مول ديال ابن بطوطة. هنايا واحد الصديق ديالي كيعمل شي تا هو فيديوز في يوتيوب، جمعنا هيدا مع بعضياتنا هنايا شي دراري، يعني صراحة العقلية ديالهم نقية، دراري كيعجبهم الابداع والتصوير وداكشي، يعني صراحة من خيرة الشباب ديال هذه المدينة هذه. وهنايا واحد السيد هنايا كيعمل شي العاب سحريه، ماشي سحريه وانما ديال خفه ديال الكارطه وداكشي، كيعمل شي العاب مزيونين صراحة. وانا غادي نصور لكم شي لعبه من ديك الالعاب اللي كيعمل، فلهذا بقاو معاه. والجوله ديالنا ان شاء الله باقا طويلة، غنحاول نصور شي حاجة من طنجه من الناس اللي توحشوا طنجه، وفي نفس الوقت غنصور شي لقطة من داكشي اللي كيعدل. دابا عملنا واحد اللعبة شاف المهم عملنا شي لعبه. قرب شوف، فكر في من 1 حتى 10، ما تقولوش فكر صافي. تلاقي ديك حيده، عمل يدك فوق منه. OK، شنو اسمك زينة؟ حسين. حسين، شنو هو الرقم اللي فكرتي فيه حسين؟ قولوا ثلاثة. ثلاثة، علاش فكرتي في ثلاثة حسين؟ كيعجبني انا الرقم هيدا وصافي. لا كيعجبني كيعجبك دائما، يعني شي حاجة unique ديالك. إذا قلت لك بأن ثلاثة حسين تيقني على يدك، على يدك ماشي ثلاثة. شنو قلت؟ ماشي ثلاثة. لا شوف شنو قلتي لي؟ ثلاثة. ثلاثة. شوف كاين السحار كيعمل لها هيدا وكتبقى باينة شتيها، وكاين اللي شديد شوية كيعمل لها هيدا ما كتبقاش كتبان شتيها، وكاين اللي مقاود حسين كيعمل لها هيدا ما كتبقاش كتبان، كيشوف برا هيدا كيعمل لها هيدا. صح. الله يصلح حالاتي الدراري. شنو بان لك يا حسين فاش؟ والله تبارك الله على الموهبة، الله يكمل على بخير. الله العظيم شديد اصحابي في الوخطه ملي كنت طلعت حاول يوقع لي شي حاجة، الشيطان ديالك لعب عليك. هذيك هي اللعب، كاينه اللعب. شنو كتبين له بان تنتفاع؟ لا شوف الحركات ماشي واعية، ديك اليونانية باش حابة هي نعاودها تقالها في الدار. هذيك دابس هذيك. تبارك الله. وين شفتوا هاد اللعبة اللي عمل ليها خانا جات صراحة تبارك الله عليه. دابا تيجي كتحدي، انا عييت ما نركز. انا عييت كنحدي. انا بعد عمل لي واحد اللعبة ديال 4 رجعت 5، والله ما فهمت. انا شابر هيدا، شابر على 4 حسين على 5 ولا 4. هذا انا هذا النهار هذا عمري شي واحد ما كنت ديما هذا النهار والله العظيم. والله الا كنتفرج شي واحد يعدلها لي، شي واحد نحصلو. انا كنت كنتفرج شنو كان كيسحاب لي هما كيتفاهموا مع بعض، فهمتي؟ اجي انا كنت غادي تخبع وغتقول ديك او في الاخر، فهمت؟ اصدق دابا ما فهمنا والو اصاحبي. وباقي ان شاء الله نعاودو شي لعبه معاك ان شاء الله. كما كتشوفوا الاجواء يا سلام في طنجه. دابا استجادو غادي يعمل لنا شي لعبه. جاد اصاحبي، انا كندلعو كنقول جاد شي حاجة. عملوا اصاحبي، عملنا شي لعبه بالفلوس دابا. انا تمشي من البقال ديال الحومه عملنا خالد هذه بحال اللعبة ديال الطق. هذه خاتومه راه عندها تاريخ عريق ديك التاريخ. اجي من هنا، اجي بعيد، اجي هذه خاتمه ديالك، يعني ما فيها حتى شي حاجة اللي لا يعني عادية عادية. شوف خاتمه غير جاك شي رجع شفتيها. شوف ملي كتبغي تخرج الخاتمة من يدك كتكون حاصله، خصك الصابون والروينه ياك، هاكش كنخرجها انا. شوف شفتيها. اشكال هادشي هذا، هادشي مصور اخي، هادشي اشكال. اش اخي هي تصور غيقول لك كتوبة. مكتوبة كيفاش اخي جات؟ يعني بديتي في هادشي هذا مكتوب، فوقاش بديتي؟ شحال كان في عمرك؟ دابا شي 3 سنين. 3 سنين يعني ماشي بزاف. صافي غير 3 سنين تعلمتي هادشي. تعلمت بالطريقة اللي تعلمتي بها. شوف كانت صعيبة في الاول، حيت هذاك الشيء صعيب، كتجبر راسك كتدرب تينا يوميا نهار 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 والو، كتصدق حتى شي لعبه. كان ولاد عمتي خوتي ستيتوين كنعدل اللعبة كيعيقوا بيا، صافي وقفت واحد اللقطة. من بعد رجعت كنت كنتفرج واحد الفيديو ديال واحد ال magicien امريكاني اسمه دافيد بلاين. ما عرفتش. وكنت كنتفرج وعجبتني ال réaction، قلت والله تنرجع، بقيت صافي نهار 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 نهار. يعني كانت عندك واحد العزيمة واصرار انك تتعلم. توصلت ديك اللعبة اللي كنت كنعدل لخوتي وهذا كانوا كيعيقوا بيا في الاول، نفس اللعبات كنعاودهم ما كيعيقوش بيا. عرفتي السر ديالهم؟ ما كايناش حل، يعني العاب خفيفة وصافي وكتلعب شوية على الدماغ شوية ديال ما خصوش يقوشني. هي شوية كلشي هي وقيله كنظن حتى الكاريزما ديال الواحد اللي كيعمل حاجة والطريقة، يعني نعدل لك لعبه فايحه تبقاي في هذا يعني الطريقة كتعيش شي حاجة اللي تبارك الله. هذا كيعملوا في l'hypnose. تحية للشباب والله العظيم كيخدموا شي حاجة نقية، يعني كيعمروا راسهم بشي حاجة مفيدة. تحياتي. لا واحد التصفيقه والسلام يستاهل الصراحة. وغادي تجبروا ال channel ديال جاد bio وعملوا واحد فيديو قصير تدخلوا غادي زعزعكم شوية ياك. مليون ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان الدراري ها هما هنايا كيجمعوا كيديروا في داكشي ديال اليوتيوب، يعني كيعاونوا بعضياتهم. اللي باغي يبدا ولا باغي يعمل شي حاجة راه كاين اللي فاهم شي حاجة كيوريها لواحد اخر. دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو كيعملوا تما. بدا وديك الساعة تعاود شنو تعمل. نصيحة الشباب اللي باغي تبدا اخاي باش كتنصح الشباب اللي بغاو يبداو يفكروا يعني المحتوى اللي بغاو اللي غيرتاحوا فيه هما باش يكملوا. صافي هذه اسهل صغيرة صافي باينة مطيره. حيت ملي غتعمل داكشي اللي انت مرتاح فيه ضروري غتكمل، واذا كملتي غتوصل. عندك تزول هاد النقص. لا خليه داخله في كوابيس. نقول لك شوف هذيك البرنامج اي ماما كاين يا ماما اللي كيطيحوا لهم اسئلة ما شاء الله. المهم ماما كما كتشوفوا الاخوان هذا الوجود الطيب جات معك ماما شنو بابا ولكن كاع حسام برافو الدراري هادشي اللي كاين. بعدا miniature نعدلها مع جات عجبت شي كارطه هيدا والتقيتو ساحل. لا عسك اخاي جا تقول له يخلصك راه الشور هذا. miniature وهذا يعاون هذا. لا ما كاينش هذا يعاون هذا. الشور طلق الشوره بالفلوس ياك اخاي عبد الله. miniature لا يتصور مع جد خصو يخلص، ما يدخل معايا فلوس خصو يخلص. لا اللي غيصور مع جد خصو يخلص، ولكن يدخل معاك حق اليوم افتتاح ما نخلصو. فبهذا كنكونوا سرقنا التليفون ديال الحسين باش نصوروا به هاد اللعيبة. عندك نطيحوا دابا دينا التليفون ديال حسين yeah of course. ما هادو الدراري قبل ما نشرح لكم هاد المتعاده اخر لعبه اللي عملوها مع الاخ جاد غنحاول نعقدها ان شاء الله، نحاول نركز معاه مزيان. واش هذا؟ انا ما شوف خليها وريها الكاميرا صافي. شوف روح شي فلوس شوف تلاقي ديك جوج حيده عمل لها زيد فوق هذيك بحال شي صندوق شي. شنو اسمك؟ عمبرخيصه. عمبرخيصه. شوف عرفتي شنو غنحاول نعمل؟ غنحاول نجبد خمسة صافي. اذا مت هيدا خمسة كتطلع فوقي ونجبد شوية. شوف خليني نحاول بيد ما جبدت خمسة الا ما تحرفليش نجبد الكارطه ديالك. شوف اذا مت هيدا الكارطه ديالك كتطلع فوقي شوية. شفتيها هي المسؤولية. خلي ديك بحال هيدا. اخي عمبرخيصه شنو نعمل دابا؟ خاي كراتي كاملين غيمشيو. شوف لا سعيد. يا صاحبي والله الا كدا الله يعطيك الصحة. والصباح انا تاكي اليوم. شي شكلاتي عليت يدي والله العظيم. زعما انا تاكي بحال دابا بصح باش ما يهربوش تحت مصر. تبارك الله عليك والله. شجعوا السيد هذا والله. ديما خاي كاميرامان خليها باقي كتبان. هو خاي عبد الله الغزال. اذا الاخوان جبرتوني دابا انا هنايا في ساحة الامم، غادي نتحرك ساليت مع الدراري، غادي نمشي للجهة ديال سور المعكازين، غنصور لكم شي حاجة تمايا، الاجواء الصيفية هنا في مدينة طنجه. خاي عبد الله كيفاش جاك ديك خانه؟ شديد صراحة ابداع، واحسن حاجة انك ما تعيقش بالله، حيت شي تعيقتي بيا ما كتفهم والو، ما تفهم والو. بس الا بغيتي تفهم، بس انا بغيتي تقول له وريني كيفاش عملتي، لا ما تحسش بالحلاوه ديالها، ما تستمتعش. انا خصني نعمل ديك الشيء هذاك غير باش نستمتع والسلام، هذاك هو الهدف ديالي منا. كما كتشوفوا الاخوان تبارك الله الدنيا عامرة، هذا العام طنجه عامرات بزاف، ياك عبد الله؟ او لا واش بوحدي اللي هيدا اللي جاتني ولا غير هذا العام بزاف؟ هذا العام بزاف. هذاك خصك تبقى تباسي باشا. ها؟ خصك تبقى تباسي باشا. شو شحال تبارك الله عامر، كنخرجوا بنادم كيخرج حتى الشارع باش يدوز، قوة عامرين هذوك. فاللي جا طنجه كنتمناو مرحبا باي واحد، حنا ماشي ضد بنادم، غير يحترم المدينة والسكان ديال المدينة والثقافة ديال المدينة. اولا عبد الله هادشي اللي كاين. دابا حنايا في الطريق ديالنا الى سور المعكازي مباشرة من سور المعكازي في طنجه. كما كتشوفوا تبارك الله الدنيا عامرة، الصيف تقول كاين شي مظاهرات ما كاين لا مظاهره لا والو، كاين غير الناس خارجه الشارع يضرب فيها. يوم السبت samedi soir كلشي خارج، الدنيا واعرة صراحة. ونخليكم مع هاد الصور مباشرة بدون لا اضافه لا موسيقى لا والو، صور حيه، طنجه منورة. طنجة كتعرف اقبال بزاف ديال السياح اجانب، لا من داخل ولا من خارج الوطن. مرحبا بالجميع، تحية للناس، تحية للناس ديال الغربة. فين هو؟ ها هو عباط هنا. حنا كنهضروا من المغرب وانتم كتشوفونا من اوروبا، مور بحال هكا عبد الله. تحية للناس ديال الغربة فيما كانوا، ودائما الفيديوهات ديالي اهداء لكم للناس اللي توحشوا طنجه. ها هو سور المعكازين. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. كما كتشوفوا الاخوان الطريق مبلوكيه بالطوموبيلات. عبد الله الطريق مبلوكيه بالطوموبيلات، تمشي على رجلك تسبق الطوموبيل. تعرفوا طنجه كتعرف واحد الضغط رهيب. دابا اخوان جبتونا وصلنا هنا السوق برا، كما كتشوفوا الدنيا زاهيه بزاف. كنتمنى الفيديو انه ينال الاعجاب ديالكم. كما شفتوا تلاقينا مع شي دراري، ضحكنا شطنا، والله الا ضحكت انا بعدا مع ديك الاخ جات لاعب العاب الخفة. ودابا ان شاء الله غادي نتحرك حالي، غادي نمشي بحالي. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، اذا عجبكم ما تبخلوش علينا بال like، like الا بغيتو طبعا اللي بغى يبارطاجي مع صحابو حتى هو يستمتع معنا فغادي يكون شاكر ليلو. ومرحبا بالتعليقات ديالكم الايجابية والسلبيه، طبعا السلبية اللي كتكون بناءه. فانا كنفرح بزاف ملي كنشوف التعليقات ديالكم كيفرحوني، كنشوف ان هادشي هذا كيوصلكم وانكم نتوما كتفاعلوا معنا. هادشي اللي كاين اخوان، وكنتمنى لكم الصحة والسلامة وانكم كدوزوا العطلة الصيفية ديالكم في احسن الاحوال. فلهذا غادي نقول لكم السلام عليكم، وخلي صاحبي تا يقول لكم السلام، قول لهم سلام اخي عبد الله. تنغلب جديد المرة، تنغلب المجي ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوان، السلام عليكم.